وطاحت على راسي. طلعت ناسي البايسكل بالمقبره مال وادي السلام يم الجني كوفة، يكطع راسك ويلوفه ويخليك حتى بالحلم تشوفه. كايدو الحكلي عليك العباس، طلعت ناسي البايسكل بالمكبره مال وادي السلام. تعال وياي لا يطلع لي جني ملعون ياكلنا مثل الصمون. يابا خلي يولي، هو مال بوقش عندك، دور عليه بالمقبره، ترى يطلع لك الجني كوفة يخلي زربتك اطيح قبل لا تشوفه. شباب، حاليا متاني سكايدو الكواد، بس جاي اسمع صوت فوق بيتي، الهلوسة كامت تقرا عندي الف. رايحين نجيب البايسكل الجبلي، بس خاف يجضلنا الجني ويسوينا محلبي، لان بيده شايل فاس يخلينا بطرق الباس وحق العباس. شباب، ما بقى شي ونوصل، بس سكايدو كام يحمس عرموطيات من جوا، يمكن من شد الشجاعة مالته. شباب، سكايدو قاعد يمشي كدامي، بس جاي اشوف خيال وراه وشماطه صار جواه، واني صار عندي ارق وراح اطق بط العرق. شباب، الحكي بيناتنا، الزربه واصله للقبق، بس يصير شيء ازرب حتى مصاريني، لان هنا الجن عنيف والوضع مخيف وشماطه كثيف. شباب، هذاك البايسكل، بس المشكلة مو هنا، المشكلة الاستيرن مال البايسكل يفتر وحده، اتوقع هذا كوفة والبايسكل ما يعوفه. شباب، الحلال صار جواي والجني صار وراي، راح ادوس لها 300 واسويها عاصفة رمليه وداعت العفطيه. شباب، هسه وصلت للبيت، بس اتوقع ناسي شيء بس ما اعرف شنو. خل اطق لي صفنه عنيفة وافكر شنو ناسي، اتوقع لباسي. تعال ابوي الكواد على هاي الدكة الجايفه، سكايدو علسني علاسه وخلاني ابجي على لباسه. شباب، نسيت سكور والدراجه العملاجه، هسه يطلع له جن ما يتحاجه ويصلخه مثل الدجاجة. شباب، رايح اجيب سكور والدراجه، اريد like ومتابعة، واذا الفيديو صعد اسوي لكم الجزء الثاني. يلا حبايبي، bye.